السلام عليكم. اليوم غنحاول نشارك معكم طريقه كيفاش انني نعاود نحيد الصباغه من الكادر ديال الدراجه. كيف كتشوفوا هذا واحد الفورج ديال الدراجه ديالي، قمت بازاله ديال الطلاء منه كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا. يعني مازال ما تنيطويا ما والو، كيف كتشوفوا انه باقي فيه واحد شويه ديال الشوائب ديال الطلاء قديمه، كذلك من هاد الجهات هادو، كذلك من هنا. هذا غادي نحاول انني نيطوييه من بعد ما نكمل الكادر. بالنسبه لاول حاجه كنحتاجو دائما كما كنقول لكم ليكات ضروري باش نحميو يدينا. واحد الشيته بحال هذه، يعني شيته ديال الصباغه، واحد نص قرعه ديال البلاستيك كنقسمو على جوج. هذه ديجا خدمت بها انا غازاك الفورج. كيف كتشوفوا ان البرودوي شكرد البلاستيك، يعني تفاعل معاه وعوجو، فما بالك جسم الانسان او الجلد ديال الانسان. كذلك كنحتاجو البرودوي اللي هو هذا. كنعتذر انني كنقوم بتغطيه ديال الاسماء ديال الشركات، يعني ما يمكنش ندير واحد البيبليسيتي ديال شي شركه. هذا واحد ديكابون، يعني غتمشي عند مول الدروغري تقول له عطاك الديكابون ديال الصباغه، كيعطيك الديكابون. تقريبا الثمن ديالو واصل حاليا زاد شويه في الثمن، كان تقريبا كيدير واحد 35 درهم، دابا حاليا ولا كيدير 40، كاين اللي غيبيعوه ب 45 على حساب يعني الحانوت اللي كتقدم عنده. يعني الا كنتي معرفه معاه راه مثلا يخليك الثمن اللي كيبيع دائما. اما الا كنتي زعما غير باساجي، يعني اول مره غتتقدى، يعني يحاولوا يحسبوك تقريبا يزيد لك واحد 5 دراهم، يعني كيقول لك الزيادات صافي. وغنحتاجو كذلك واحد الكراطوار، يعني بحال هذا صغيور. من بعد غنحاولوا باش اننا كنكراطيو داك الصباغه. كتشوفوا هذا هو الشكل ديالو. كنجيبوا الكادر ديالنا بهذا الشكل هذا، كناخذوا لابروس بحال هكا نحاولوا نجمعوا.
كيف كتشوفوا انا حاليا يلاه تقريبا بديت كنحط البرودوي على الكادر. كيف كتشوفوا انه كيتهز. ناخذوا الكراتوار ديالنا، هو كنفضل انه تسنع له واحد شويه. كيف كتشوفوا هانتوما الالومنيوم بدا يبان، يعني كيف تشوفوا كامل تقريبا مع الكادر. كنحاولوا نديروا له شويه شويه شويه، يعني نخدموا على الجهات، ما نحاولش اننا نعمروه كامل باش من نبغيو نيطويو ولا شي حاجه غيجينا ساهل. يعني الا بقينا كنديروه هنا ونديروه في الجهات كاملين تقريبا غادي ترون، يعني غتولي حتى بغيتي تشد من شي بلاصه ولا شي حاجه تبقى تقيس البرودوي بيدك. وحنا كنحاولوا اننا ايفيتيو ونقيسو بيدينا، حيت البرودوي مسموم وشكل اسيد. كيف كتشوفوا هانتوما فقط غير كراتوار كلها كيبدا تحيد الصباغه. هذه هي عمليه ديال ازاله ديال الطلاء من الدراجه. طريقه سهله، يعني ما تنقص عليك الوقت، تنقص عليك شحال من حاجه. كيف كتشوفوا هانتوما شوف الشكل ديالو كيفاش تهز، يعني الصباغه تقريبا كامله تهزات في هاد الجهه هادي. الا درنا لها ديالها هذه هي الخدمه ديال الديكابون لازاله الطلاء. بالنسبه غتبقى لكم هاد السميه هذه، من بعد غنوريكم كيفاش اننا نحيدوها. كيف كتشوفوا تقريبا هادشي كامل قمت بالازاله ديالو من الكادر. هذا هو الكادر تقريبا كملته. اللي بقى لي دابا ان شاء الله بحول الله غنحاولوا اننا ناخذوا واحد البونجه ونحاولوا اننا نديروا فيها التيد او شي مسحوق ديال التنظيف، وغنحاولوا اننا ننظفوا الكادر كامل باش نحيدوا داك البرودوي اللي باقي لنا سخينا في الكادر. من بعد الا بقاو لنا مثلا شي حاجات بحال هاد اللعيبات الصغار وداك الشيء، يعني راه ساهلين في التحييد. يعني فقط كنستعملوا غير واحد الورق ديال الصنفره 400 وكنقوموا بالحك ديالو واحد الحكه خفيفه صافي. من بعد ديك الساعات كنقوموا بالغسل ديالو والتنظيف ديالو، وكنديروا لابليكاسيون ديال لابري فيلر. هذا هو الكادر ديالي من بعد ما ساليته، يعني نطويه مزيان تغسل. هذا الشكل ديالو. اللي غيبقى لي دابا فقط انني نقوم اللي غيبقى لي دابا ان شاء الله هو انني غادي نقوم بوضع لابري ليه. نخدم بلابري فيلر فقط. كيف كتشوفوا بقى غير الالومنيوم بوحدو. يعني هذا هو الشكل ديال الكادر. من بعد ما انتهيت منه نوجدوه ان شاء الله لابري، ومن بعد غندير لكم فيديو على طريقه ديال الطلاء ديال الكادر من جديد.